Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sheikh Sadia Fareed. My school name is Al-Aman English School. I recite an Nasheed on Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. رقت عيناي شوقا ولطيبة زرفت عشقا فأطيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغاره راع تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي